مرحبا فيكم في قناتي انستاز. اليوم يا حبايبي رجعت لكم بفيديو جديد و vlog جديد. اليوم يا حبايبي الفيديو راح يكون عبارة عن vlog للملاهي، la fête foraine بالفرنسي هيك اسمها، في هون fête foraine يعني في العطلة أو في ال week-end بيعملوا هيك ملاهي قدام بيتنا. فلهيك شفنا اليوم يوم مشمس وهيك، وقررنا نروح، قررت روح أنا والعائلة للملاهي لنلعب نستمتع، لأنه الجو شمس وهم بفرنسا يعني ما نشوف الشمس كتير. فلهيك قررنا نروح للملاهي وبس. قبل ما نبلش فيديو اليوم لا تنسوا تحطونا like and share and subscribe وتابعوا الفيديو. مثل ما تشوفوا هون كنا بموعد، كان في عنا موعد في دكتور الأسنان أنا وأمي، لأنه أسناني عم بيوجعوني. وبعدين رحنا لنغسل إيدينا ولا هيك لنمشط شعراتنا شوي، لأنه مثل ما تعرفوا يعني شعراتي ال curly وهيك وهيك يعني لازم تمشيط وترتيب. فلهيك قررنا نرتب حالنا شوي واسترحنا شوي وهيك وهيك ويب. وبعدين هون رحنا لمحل نسيت شو اسمه، بس يعني محل ملابس حلويات وهيك. رحنا لنشوف إذا في أشياء هيك حلوة لنشتريها. مثلا هون في ملابس لل baby، في كتير أشياء يعني في ملابس لل baby، لأنه في كتير أشياء للأطفال الصغار وهيك. إذا بتعيشوا هون بفرنسا تعالوا لهالمحل. صراحة ما بعرف شو اسمه، بس يعني يمكن اسمه زمان أو هيك شيء أو هيك شيء. ف yep هلا رح خليكم مع الفيديو. مثل ما تشوفوا بعد ما رتبنا شعرنا وهيك، هون صار وقت الجد اللي هو وقت الملاهي la fête foraine. طبعا مثل ما تشوفوا الجو كتير مشمس، يعني الواحد بيكون عنده هيك يعني يكون نشيط، ما راح يكون كسلان. لما يكون شمس يعني يكون عندكم طاقة إيجابية، بدكم يعني تشوفوا الشارع وهيك. مثل ما تشوفوا أبدا مو بعيد الملاهي، وطبعا كتير كتير متحمسة لأنه الصراحة بعشق الملاهي، بس يعني في ألعاب هيك بخاف منها، بس يعني راح تشوفوا في الفيديو، يعني تابعوا الفيديو لتشوفوا شو راح ألعب. تبعيني. امشي نصورك، امشي دفع ما تخزيش كمان. مثل ما تشوفوا صورت لكم امي، وهون عم بورجيكم مقطع صغير من التيك توك اللي انا عملته. يعني روحوا شوفوا حسابي التيك توك وعملوا لي لايكات كتير. و yep، وهون مثل ما تشوفوا عم صورلكم هيك ملعب رياضي للأطفال، وجنب هذا الملعب في هذا الملاهي. وأخيرا وصلنا الملاهي. شوفوا شوفوا الملاهي. مثل ما تشوفوا وصلنا أخيرا وأخيرا للملاهي، ومثل ما تشوفوا في كتير ناس كأنه فصل الصيف صراحة. طبعا كان في شوية برد، وعم جرب صورلكم قدر الإمكان لأنه في كتير ناس، فما لازم صور وش الناس يعني الوجوه، لأنه ما لازم صور وجوه الناس. ومثل ما تشوفوا هون وصلنا. شوفوا يا حبايبي، صورت لكم هاي اللعبة كتير خطيرة وبتخوف. أنا ما راح يعني كتير بخاف هاي اللعبة. اكتبوا لي تحت بال comment إذا أنتوا عن جد تقدروا تلعبوا هاي اللعبة. شوفوا شوفوا الناس يا كيف عم بتدور. أنا الصراحة كتير بخاف منها. إذا تخافوا منها حطوا لي قلب أحمر، وإذا ما تخافوا حطوا لي comment، لأنه الصراحة أنا كتير بخاف، كتير بتخوف صراحة. شوفوا ركزوا لي على هي اللقطة. شوفوا شوفوا شوفوا، لا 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 لا، كتير بتخوف الصراحة، والله بتخوف. في كتير ناس يعني عم بيلعبوا هي اللعبة بس كمان بيخافوا، يعني مبين على وجوههم بيخافوا. صراحة إذا أنا كنت في هي اللعبة والله راح موت من الرعبة، راح أبكي وراح خاف. أنا نديره سهل. مثل ما تشوفوا هون صورت لكم هيك مقاطع من التيك توك، صورت الناس وصورت هي اللعبة مثلا لعبة القطار السريع أنا لعبتها، والصراحة ما بتخوف بس يعني كتير سريعة، فما لعبت كتير ألعاب، لعبت هيك 3 4، لأنه في ألعاب كتير بتخوف ويعني عندي فوبيا من هاي الألعاب، فعلى هيك ما لعبت. فيا بتابعوا الفيديو بتشوفوا هاد القطار سارع. الصراحة جربت صوركم لما كنت ألعب، بس مثل ما تشوفوا التليفون هيك يعني فيه اهتزاز، شفتوا؟ عم بشيش عندهم يعصبوا كنا شي جو. يلا نشوف شو شوف هنا. مثل ما تشوفوا كان في كتير ناس، ويعني جربت صوركم قدر الإمكان وبتمنى عن الفيديو رح يعجبكم. وكمان رح اقول لكم لا تنسوا تحطوا زر subscribe لانه كتير مهم. اشتركوا في قناتي please، اشتركوا في قناتي ووصلوا هالفيديو ل 60 like. Seeing eyes of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it. مثل ما تشوفوا هون جاعت شوي، فلهيك قررت اشتري كريب بالنوتيلا لانه صراحة الملاهي كتير بجوع. فاشتريت الكريب واكلت ويا وهون صار يعني وقت للدخول للبيت، فتابعوا الفيديو. I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, love, love. وهون صار وقت دخولنا للبيت، بس يعني أول ما قبل ما ندخل للبيت أمي وأنا قررنا نمشي ونعمل la marche. فقررنا نمشي وهيك شوي لأنه الجو كان مشمس وهيك، فقررنا نعمل رياضة المشي، يعني نمشي 30 أو 50 دقيقة لأنه ما بدنا ندخل للبيت هيك مباشرة. فأمي وأنا قررنا نعمل رياضة المشي السريعة مثل ما تشوفوا هون مشينا، وقررت صوركم. طبعا ما لبسنا ملابس للرياضة لأنه ما حطينا هذا الشي ببالنا، بس أنا بنصحكم كتير لازم تمشوا ولازم تمارسوا الرياضة لأنه يعني الجسم يحتاج كتير للرياضة. أنا بنصحكم. لو ما تقدروا تعملوا رياضة هيك رياضة القفز أو هيك شي، فبنصحكم برياضة السباحة ورياضة المشي، لأن المشي السريع أو البطيء كتير كتير صحية. ويب، ومثل ما تشوفوا هون أمي عم تمشي كانت كتير فرحانة لأنه هيك يعني الجو كان مشمش ومشمس عفوا. مثل ما تشوفوا غروب الشمس، صورتكم هيك شوية غروب الشمس. ف yep، فلا تنسوا تحطوا لي ال like ال like ال like ال like وال like وال share وال share وال subscribe. فمثل ما تشوفوا هون وصلنا حارتنا، فالليل يعني خرجنا على الساعة 1 ورجعنا الساعة 8:30 أو 8 أو 7 ما بعرف ليه. ويعني الجو ليل وبرد، صار برد. فيعني بتمنى الفيديو يكون عجبكم. إذا عجبكم please لا تنسوا تحطوا لي like and share and subscribe. وكتير تعبت وأنا عم بمنتج هذا الفيديو، فحطوا لي لايكات كتير. وهون صورت لكم أمي طبعا. فراح اقول لكم bye وبحبكم كتير.